صباح الخير حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ كلشي بخير؟ كي دايرين وليداتكم وعائلاتكم؟ كي غاديين مع هذا الجو البرد؟ الحمد لله على نعمه الله. مهم البنات، جيت ن partager معكم هذا ال vlog جديد، الفيديو جديد. اليوم راني معروضة مع 7 الصباح. عمركم سمعتوا العراضه ديال 7 الصباح؟ عرضاني بنت خالتي اللي كنت déjà حطيت لكم الفيديو ديالي معاها، دارت عندي عيد زواج ديالها هنا في الدار. بنت خالتي bien sûr اللي دات لاله العروسة ديال 2020. ان شاء الله غتبقاو تشوفوني ديما معاها في les vlogs، في les vidéos ان شاء الله. المهم عرضتني اليوم في الصباح، قالت لي ابتسام شنو بان لك؟ يلا نخرجوا نبدلوا الجو ديال الدار، ديال الروتين ديال ديما كنفطروا في الدار، خصوصا الفطور نبدلوا. ديما كنت مرة مرة كنتغداو في الدار، في الزنقة اولا كنتعشاو اولا ال goûter، mais هاد المرة غنفطروا في الزنقه. قلت لها فكرة زوينه، نيت نبدلوا شويه. وشكرات لي واحد البلاصة كتمشي ليها في بوسكوره، قالت لي غزاله، واحد الفيرما فيها، قالت لي الفطور بلدي، كلشي بلدي. قلت لها فكرة زوينه، قالت لي واش تمشي؟ قلت لها يلاه مرحبا. وبحكم ان راجلها كيخدم في ال week-end، قلت لها نديرو وسط السيمانة باش نمشيو ensemble. وانا دابا راه فقت بكري مع 6 الصباح، وجدت لولادي الفطور، وجدت لهم ال goûter، جمعت الدار دغيا دغيا باش حتى جيت من الخرجه ما تكونش عندي الدار مرونة. انا ما كنحملش نخرج وعاد نجي نجمع، المهم كيتهرس ليا النهار. دابا راه وجدت ولدي غالي وكنتسنى في مول الدار يكمل لباسو، ويلاه معايا تكتشفوا معايا هاد البلاصه. احنا وصلنا دابا البنات، احنا دابا غادي نمشيو نجلسو نشوفو هاد الفطور. سمع صوت الدجاج، يا سلام، وهاد الشميشه غزاله غزاله. وحنا دابا غاديين بعدا الريحة ديال الخبز ديال العود، شوفوا البزار، زعما الصراحة الاجواء زوينة. الجبن، العسل، البلدية، الخبز الملاوي، يا سلام. قولي لي ياك، قولي لك باز يا اختي. دخلت استغفر الله. ما سمعناش اش قالت. قالت لها مبروك عواشرك. الايام ديالك. ولكن وليتي تخلعيني البوعزاز. ها؟ وليتي تخلعيني. ياك مرزوقه نحضرها لك دابا. وال papier كان هنا، فين هو ال papier؟ ديالي جايبها مسحتي بيه وراه معايا. داه معاك، كتصبني وتنشفي. ها هي كتمسح بيه هذا. ماشي والله الا انا عطية المنصف، ها خويا منصف، كتجي كناخذ هذاك الكرواسون كتعجبني normal exprès حيت عارفه كتعجبها. فجات تما قالت لها كتهرب خديتي لها كرواسون وداكشي معجن. على اللحمة. شكون؟ لا ديالك من شنو ما كان، لا من والا من والا. كيتوالا. من والا ولا كيتوالا. شوف سميتك عمرك حنا خديتي لنا كرواسون. شحال من عام. كنت خالتي كانت حامله، نهار تحملي نشري كرواس امور ضروري. ديري لها كرواسون. حنا عاقرين. قلت لها حنا عاقرين ما كنولدوش. مسكينه باقا. جايبه لك شي حاجة مزيانه. قالت لها سميتك. عطا جي جي. الجمعة الجمعة درنا كتحسب. لا ال goûter ال goûter. قلنا زعما نجيو نتغداو بكسكس. جاية جاية الله ما تجي بكري. مرة نجي مع الوحدة نحضروا اجي ال collaboration. طيبي، اجي انت بكري طيب. انا خدامه حتى الوحدة. خاصك تبقى طيب كنصبع الجوج عيني كيديروا. الكسكسو ديالك زوين. والله يا اختي انا خدامه. محمد عاش غادي حتى الليل. بس حتى نخرج. راجع غتجيب هانتوما البنات هاد البلاصة كيفاش دايرة 100% عروبيه غزاله حتى من الارض. شفتوا كي دايرة غزاله الصراحة عجباتني. كتخرجي من المدينة وكتخرجي من الروتين ديال الدار ديما. هما باقين كيزيدوا يكبروا فيها هنايا، باقين يلاه كيصلحوا فيها. راه هو البط هنا صراحة غزاله، واحد الريحة ديال التراب هنا. فين كاينه داك البلايص راه هما فين جالسين مجموعين. كنا في داك الطبلة لهيه، كاين هاد الكراسي هادو كيعجبوني، كانوا كيديروهم لنا في المدرسة شحال هادي. هذا الرايب، شوفوا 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 راه هما فين مجموعين، ما عرفتش واش كيبانوا ولا لا. تشوفوا هنايا دايرين الماعز والجدي وداك، من هنا كياخدوا الحليب الجبن. سلام، صباح الخير، كي صبحتي؟ هجمنا عليك. ويتك ويتك ويتك. وهنا العود، وهنا le chameau الجمل. كرهتوش يقرب حدايا. والبقيرات راه هما ما عرفتش واش نقدر ندوز من تما ولا لا، واحد البقيرات. المهم بعدا اللي بغيت نوصل لكم انه هذا الجو، هاد الريحة ديال، راكم عارفين الريحة ديال العروبية، يا سلام. هاد الطبيلات. المهم صراحة جو غزال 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 غزال، يا سلام. وجينا في واحد النهار اللي مشمش، الحمد لله. المهم البنات كيف ما قلت لكم يلاه فطرت دابا، خليتهم راهما جالسين. صراحة الصباح دار زوين، زعما بنت خالتي عطاتني واحد الفكرة زوينة على هاد الفيرمه هادي، هي عروبيه غزاله، داك الجبن وداك العسل وداك ناري يا سلام، واتاي بالزعتر، الملوي طايب على الحجر، الخبز كذلك. زعما النهار الانسان يبدل شوية، ما يبقاش نفس الروتين ديال الدار، يخرج حتى هذا الجو ديال الشتا والتراب والجو ديال العروبية، واو واو بزاف صراحة غزال. داز النهار صراحة زوين زوين. كنتمنىكم تجيو هنا، الانسان يبدل شوية ويفوج عليه على راسو ويخرج من الروتين ديال الدار. دابا حتى مشيت عند وليداتي غنمشي بواحد الطاقة ايجابية، غنمشي بواحد الطاقة ناشطة، وعجبني الحال الحمد لله. مينيشي مينيشي قطيطه قطيطه. المهم البنات بغيت نشكر بنت خالتي بزاف على هاد العراضه، الصراحة خرجتني من الروتين ديال الدار، عطاتني واحد الطاقة ايجابية. حتى رجعت للدار غنرجع بواحد الطاقة ما نقولش لكم ها هي. لا يخطيك، شكرا بزاف بزاف. الله ودي انتي مولات الخير. حتى هي راه شوية مفروحه صراحة، عطاتني فكرة زوينة ديال هاد البلاصة. عطاتني الفكرة ديال هاد البلاصة، مرة الانسان يجي ليها في الربيعه تكون كانت حسنه راما. شفتهم في الربيع تكون حسن، دابا كاين الغيث. ان شاء الله نديك انا واحد البلاصة زوينة. ناري عقلو قالتها صافي. لا والله ما غنقطعو، ها انت تشوف. لا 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 حشومه حشومه حشومه. المهم البنات انا وصلت للدار دابا، عنبان لكم باقا مشقلبه. ديما انا الفيديوهات ديالي يا اما فايقه مشقلبه يا اما يلا فايقه من الناس باقا منفوخه. المهم من بعد ما خرجنا داك الخريجه ديال الصباح صراحة دازت زوينة، دازت غزاله. الخرجه ديال الصباح كتبدلي شوية الروتين ديال ديما كتخرجي في العشية، دازت زوينة. المهم بقينا مجمعين حتى شي جوج، صافي وصلت جوج، كلها مشى لخدمته كلها مشى بحالو. انا جابني راجلي للدار، الطوموبيل طاحت KO. نعست علاش؟ لحقاش في الليل ما نعستش مع غالي، راكم عارفين دابا الترابي ديال 2 mois 3 mois كتكون شوية صعيبة، ما كايناش النعاس وتبرزيط. المهم ما نعستش معاهم، اللي فقت مع ولادي مع 6 الصباح. درت لهم وجدت لهم الفطور وال goûter، ما رجعتش نعس لحقاش مولفه كنرجع نعس كنهرس داك السهر، mais اليوم ما رجعتش نعس. صافي صيفطت ولادي، نصنيش نجمعت الدار، اصلا الكوزينة كانت صبحة عندي نقية، المهم الدار كانت عندي مجموعة. غير جيت بدلت عليا وغسلت يدي حالتي وبدلت لولدي، طحت انا وياه هكا ويلاه فقنا دابا تا جاو الولاد من المدرسة، عاد فقت درت غير بيض ومطيشه ليا بوحدي حيت ما تغديتش وتغديت بها. ودابا بغيت نحضر لهم واحد تشيز كيك وبغيت نبارطاجيه معكم، نيت نختم به la vidéo. بغيت ندير لهم شي حاجة حلوة صراحة، بقيت عليهم هاد الايام بالمالح، بغيت نحلي ليهم من بعد ما يتعشاو هكا يحليو بواحد تشيز كيك ديال لوتوس كيجي غزال هاد البسكوي، وبغيت نبارطاجيه معكم ودوزو معايا نحضروا هاد تشيز كيك. المهم البنات من بعد انايا داك لوتوس هنايا طحنت هاد البسكوي انا حتى رجعته بودغ هكا، وغنجمعو هنا بكاس ديال الزبدة ذوبتها. كيف ما قلت لكم بالنسبة للبسكوي ديروا اللي بغيتو نتوما، النكهة اللي كتعجبكم. انايا غنكب وغنشوف، ما نخليهاش حتى ما نخليش الزبدة تتجرى، نخليها بحال هكا شوية تشد راسها. في الطحين نطحنو مزيان ما يبقى حتى شي طرف، يولي بحال الفورس بحال الطحين. صافي تنشوفو هكا بدات كتجمع، صافي هاد الزبدة ما نكملوهاش. هنا شديت درت ليها بعدا الزبدة هي الاولى ودرت la papier cuisson، et après غندير ليها هاد البسكوي هذا ديالنا. وغنبسطها مزيان نفرقها على هاد اللاطه. غنشد شي كاس وغنبقى نضرب باش تبريسي مزيان، غنبريسيها مزيان. بغيتو هاد البسكوي يجيكم مقرمش، تبقى داك التقرميشه ديالو ندخلوه للفران نشعلوه عليه من التحت والفوق. بغيتوه يبقى عادي غتخليوه غير في الثلاجة، انا غنخشيه غير في الثلاجة ما نديروش في الفران. المهم غنبقاو عليها بحال هكا حتى ترقق لينا هاد يرقق لينا هاد البسكوي، ما نخليوش غليظ. من بعد هنا البنات ها هو كيف ما كتشوفوا انا بسطته زدت فينيتو بيدي، غندخلو للثلاجه وندوزو نحضروا la crème ديالها. المهم البنات من بعد ما دخلت تشيز كيك ديالي للثلاجه ترتاح، كيف ما قلت لكم نتوما بغيتو تدخلوها الفران دخلوها، ما بغيتوش ديروها في الثلاجة. انا فضلت نديرها في الثلاجة نخليها ترتاح بما حضرت الكريمة. هنايا درت جوج معالق كبار ديال السكر glacé، بالنسبة للسكر اختياري اللي بغيتو، واخا هكاك راه ما كتجيش حلوة بزاف كاع، ما كتجيش كاع حلوة. وغنضيفو هنايا واحد البواطه ديال الجبن، انا هنا اختاريت جبلي، نتوما اللي بغيتو على حسب اللي بغيتو نتوما النكهة اللي كتبغيو. انا اختاريت هنا جبلي وغنخلطهم بجوج باش ملي نبغي نخلط la crème fraîche ما يطيرش فيا داك السكر glacé بحال هكا. كتجي بنينه البنات، كتجي غزاله. ودابا هاد الشيز كيك كيف ما كنقولوا بحال ولات la mode دابا، كتحط هكا في ال goûter اولا جاو عندك الضياف بغيتي ديريها لهم بحال dessert، كتجي غزاله. المهم من بعد ما خلطت دابا هنا الجبن مع سكر glacé، غندير هنا واحد كاس ديال la crème fraîche. انا هنا كنستعمل انا هاد اولالا، هذه هي اللي كتعجبني، المذاق ديالها غزال، كنستعملها انا. هذه درت منها كاس وغنبدا نخلط وعاد نطلع هنا من بعد ما ضفت la crème fraîche، دابا غنبدا نطلعها شويه. من بعد البنات ما طلعت ليا la crème، غنزيد هنايا واحد 2 معالق ديال هاد الكريمة حتى هي ديال لوتوس، 2 معالق كبار. هذه بالنسبة للكريمه ديالنا اختيارية حتى هي، بغيتو تضيفوها ليها هي هذيك، ما بغيتوش ماشي مشكل، ولكن من الاحسن حيت حتى هي كتعطي واحد le goût يا سلام. وعنزيد نطلع نخلط مع الكريمه. هذا البنات هنايا ما طلعت ليا الكريمة مع سكر glacé مع الكريمة ديال لوتوس حتى هي. دابا غنخرج الكيك وغندير عليها هاد الكريمة هادي. ها هي من بعد ما خليتها ارتاحت، دابا غنضيف ليها هاد الكريمة كامله. حتى هاد الكريمة ملي كنضيفوا ليها داك الكريمة ديال لوتوس كتجي فيها واحد القرمشه زوينة كتبننها. صافي، وكنبداو هنايا نطبقوا عليها هاد الكيك ديالنا. كنبقاو نطبقوا بحال هكا، نقادو الكريمة مزيان وندخلوها الثلاجه. كنتو مزروبين عليها غتخليوها واحد 3 سوايع حتى 4 سوايع. كنتو ما محتاجينهاش داك النهار، من الاحسن خليو الكريمة تبات في الثلاجه. انا ما نكذبش عليكم، نخليها تبات في الثلاجة وغدا عاد نكملها. المهم البنات، انا دابا هنا خرجتها من الثلاجه، كيف ما كتشوفوا راه حيدت ليها القالب ديالها ودرتها في هاد ال moule هذا، في الطبيصيل هذا. دابا انا هنايا ذوبت داك la sauce لوتوس حتى هي وغنزوقها هكا من الفوق، نكبها عليها من الفوق وغنوزعها كامله. المهم البنات، هنا من بعد ما زوقتها درت لها دوك الدميعات. الا عندكم داك القرعة ديال بحال ديال الكيتشوب بحال ديروها، انا باقا ما خديتهاش، درت غير بالمعلقه بحال هذا الشكل هذا. نزيد نقادها. انا هاد الكيك ديالي بيتها في الثلاجه، وهنايا كنت خليت شي شوية ديال بسكوي ودابا غنزوق به، غنديرو هكا في الجناب. هرمشتو شوية وغنزوق به. كتجي رائعة البنات، تصدقوني جربوها، غتعجب وليداتكم بزاف وتعجبكم حتى نتوما، كتجي بنينه. وبالنسبة للجبن كيف ما قلت لكم ديروا اي جبن عندكم مع la crème fraîche، جبلي ولا اي جبن كيعجبكم ديروه. هي من الاحسن تبات، ملي كتبات داك الكريمة كتبقى قابطه في راسها. وكيف ما قلت لكم كنتم مزروبين اولا جايين عندكم الضياف بحال هكا الغداء اولا ال goûter، ديروها في الصباح وديروها في الفريغو اولا ال congélateur، وداك الساعة جبدوها عادي. هي كل ما عطيتيها وقتها كل ما الكريمة كتكون احسن. بس ريبت الحفلة، ما نقولش لكم ملي كنت كنخلط الكريمة بيجامتي كي ولات كلشي طالع عليا. ايوا ديال الكوزينة عادي. المهم بحال هكا وغنزوقها بهاد، خليت جوج بحال هكا، ندير وحده هكا وحده هكا. وهكا. لا، حطيتها مقلوبه، je suis désolée. اوبا. المهم البنات، هذه هي النتيجه، كتجي غزاله. وهذوك الدميعات انا درتهم غير بالمعلقه كيف ما قلت لكم، نتوما ديروها الا عندكم داك. شوفوا بيجامتي. المهم البنات، وصلنا لنهاية la vidéo. هذا هو الشكل النهائي ديالها، كتجي غزاله وكتجي بنينه وما كتجيش حلوة بداك السكر glacé، ولكن هو اختياري. هكا ديروها لوليداتكم اللي يكونوا جايين من l'école، اولا بحال هكا الضياف الا كانوا جايين عندكم في العشية اولا العشاء مورا الغداء. المهم اولا ديروها على شكل dessert في هاد الكويسات هادو. انا بعض المرة كنديرها حتى في هادو، كتجي فنيونه وكيجيو cute. المهم هذه هي الوصفة. دابا غنستناو وليداتي يجيو، لحقاش انا كيف ما قلت لكم راه بيتها في الثلاجة. كيف ما بغيتو البسكوي يبقى لكم مقرمش، خشيوها في الفران، شعلوا عليها من الفوق لتحت مده 10 دقائق صافي، وطفيو عليها. بغيتو ديروها في الثلاجة ديروها، انا درتها في الثلاجة. وبالنسبة لهاد الدميعات كما قلت لكم انا درتهم غير بالمعلقه، من بعد تنشري ديك القرعة اللي كيكون على شكل كيتشوب، هذيك حتى هي كتسهل عليك. وبالنسبة la décoration نتوما اختياريين وكل واحد والذوق ديالو. انا درت لها بهذه الطريقة هذه. صحة وراحه. صحة، الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة ماما، كنا فين. عجباتك؟ جاتني بنينة، شكرا ماما. شكرا. صحة. يعطيك الصحة.